يا نور الهدى، يا رسول الله، يا خير الورى، يا شفيع الخلق يوم المحشر. أنت نور الله في آفاقنا، وبهديك نستضيء ونفتخر. يا حبيب الله، يا بدر الدجى، حبك في قلبي يزيد ويكبر. يا نبي الرحمة، يا خير الأنام، ذكرك في الأرواح يبقى ويزهر. رب اجعلنا من أهل التقى، وارزق لنا الفردوس دار القرار. يا إلهي اغفر ذنوبي كلها، واجعل القرآن نورا في صدري. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا نور الهدى، يا رسول الله، يا خير الورى، يا شفيع الخلق يوم المحشر. أنت نور الله في آفاقنا، وبهديك نستضيء ونفتخر. يا حبيب الله، يا بدر الدجى، حبك في قلبي يزيد ويكبر. يا نبي الرحمة، ذكرك في الأرواح يبقى ويزهر. اللهم صل وسلم دائما على النبي وآله الأطهار. رب اجعلنا من أهل التقى، وارزق لنا الفردوس دار القرار. يا إلهي اغفر ذنوبي كلها، واجعل القرآن نورا في صدري. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.